جبت لكم فيديو جديد عن شارلوت فلير، المصارعة اللي هي أكيد كلنا معتبرينها مضخمة وفي ناس معتبرينها حلوة، بس أنا كأدهم باحبها جدًا يعني. فأنا باقول لكم هي بدأت إزاي وهي فعلًا موهوبة والّا مجرد بنت ريك فلير وخلاص. بُصّوا يا جماعة، شارلوت فلير أو زي ما بيسموها الملكة، هي مش مجرد مصارعة عادية، دي الست واخدة البطولة بشكل مش طبيعي وأكتر واحدة خدت بطولة العالم. هي أصلًا العيلة نفسها رياضية من الأول. اتولدت اسمها أشلي إليزابيث فلير سنة 86، وطبعًا هي بنت ريك فلير اللي هو واخد بطولة الاتحاد أكتر حد بعد جون سينا. وبعيد عن المصارعة ما كانش عندها أي نيّة تدخل أصلًا المصارعة، وكانت واحدة عادية يعني عايزة تلعب جمباز وحاجات كده تانية، وكانت بطلة في كرة الطايرة، ودرست علاقات عامة business وكده واشتغلت مدربة لياقة بدنية. ونقطة التحول جات إزاي؟ هي بدأت تهتم بالموضوع لمّا شافت ريشي ستراتوس المصارعة وليتا، الاتنين دول كانوا متصدرين الdivision النسائي فترة طويلة، والكلام ده كان في RAW 2006، وده خلاها تقتنع إن مصارعة الستات لسه فيها فرصة أكبر من كده. البداية الحقيقية في 2012 لمّا قالت أنا هامشي على خطى أبويا وأخويا، هو اسمه ريد، ووقعت عقد مع الWWE وراحت مركز التدريب في الNXT وسمت نفسها شارلوت. كان أخوها في البداية برضه معاها وكده، بس للأسف مات بسبب overdose مخدرات، وده وجعها جدًا لأنهم كانوا قريبين من بعض، فقالت أنا هاكمل حلمه وأوصل للقمة عشانه. عملت حاجة اسمها الFour Horsewomen في NXT، وعملت صداقة قوية مع شاسا بانكس وبايلي وبيكي لينش، وكانوا زي عصابة كده في الNXT، وطبعًا الناس دول بقوا أهم أسامي بعد كده. وأول بطولات خدت بطولة الNXT بعد ما غلبت ناتاليا في ماتش تاريخي كان أبوها يعني ريك فلير معاها في الماتش بيتفرج تحت، واتصعدت للmain roster في 2015، وبسرعة جدًا كسبت لقب الديفاز وغلبت نيكي بيلا. الفترة الكارثية بتاعة نيكي بيلا بصراحة كانت وحشة أوي، رغم إنها قعدت 300 يوم. وفي راس ال132 كسبت بيكي لينش وساشا بانكس، وبقت أول بطل WWE في السيدات، وده كان إعلان رسمي عن بداية عصر جديد أو new era. دخلت في عداوة أسطورية مع ساشا بانكس ولعبوا أول ماتش Hell in a Cell للستات، وكان أول ستات يختموا عرض أسبوع main event يعني أو يتصدروا main event، وبقت أول واحدة تشيل 3 ألقاب في وقت واحد اللي هي الرو وسماك داون NXT. الmain event بتاع راس المنيا وده كان حدث ضخم إن يتصدروا ستات يعني. في راس المنيا 35 اتصدرت شارلوت وراندا روزي وبيكي لينش التلاتة في ماتش سيدات. الموضوع كله كان إن بيكي لينش هي زمان والبنت المسترجلة ومتمردة وبتاع، وشارلوت فلير دي اللي شايلة الليجاسي والإرث، وروندا روزي هي الحلقة القوية بتاعة الرياضة والUFC والحاجات دي. وشارلوت دلوقتي تعتبر أكبر مصارعة متوجة بالألقاب في التاريخ، وبقت الملكة فعلًا اللي الكل بيحاول يغلبها. ورغم في ناس بتقول لك دي بتاخد فرص عشان عيلتها وكده، بس هي أثبتت العكس، وهاقول لكم إزاي. يعني بُصّوا يا جماعة، خلّيني بس أكمّل لكم تاريخها. من 2021 ل2022 كانت بطلة الRaw وSmack Down، وقدرت تغلب ريا ريبلي وتكسب بطولة الRaw، ودخلت في قصة تبادل ألقاب غريبة مع بيكي لينش لحد ما راحت سماك داون. وعداوتها مع روندا روزي كانت عنيفة جدًا، ولعبوا ماتش I Quit في عرض باكلاش وخسرت فيه اللقب بعدها. و2023 رجعت بعد غياب شهور في آخر حلقة من سماك داون، وقدرت تغلب روندا روزي في ثواني، وده خلاها تاخد البطولة رقم ال14، وكده قربت من رقم أبوها اللي هو 16 لقب. وماتش العمر ضد ريا ريبلي في ابريل 2023 لعبت ضد ريا ريبلي تاني، والناس هيقول لك ده أحسن ماتش ستات في التاريخ، راس ال139، وخسرت منها، بس هي أثبتت إنها فعلًا قادرة تشيل الماتش. في 2024 حصل لها إصابة، إصابة صعبة جدًا، قطع في الرباط الصليبي وكده خلال ماتشها في سماك داون. بدأت تتعالج عمليات جراحية وحاجات كده، وكانت بتشارك جمهورها بصور وفيديوهات. و2025 رجعت تاني وعملت عملت أداء برضه عظيم جدًا في الRoyal Rumble، إنها ظهرت في الRoyal Rumble كسبتها، وبعد كده لعبت تيفاني ستراتون وخسرت. وبعد كده دلوقتي شارلوت فلير مع أليكسا بليس في tag team متصنف أعظم tag team في الWWE كلها أصلًا أي list بتتعمل يعني. تعالوا بقى أقول لكم التفاصيل عن فكرة ليه شارلوت فلير مضخمة والّا لأ، ونتكلم في الموضوع ده. زمان أنا ممكن أقول لكم تمام 2016 و17 كانت بتاخد بطولات كتير أوي، بس بعد كده يا جماعة، أولًا دي واحدة مصدر إلهام كبير لناس زي تيفاني ستراتون، قال لك إحنا شُفنا شارلوت بتلعب جمباز وكده في الحقيقة، فألهمنا إن إحنا نبقى قصيرين إحنا كمان. غير كده إنها 2000 في راس المنيا ضد ريا ريبلي، هي خسرت وخلّت ريا ريبلي تطلع على كتافها. في راس المنيا بتاعة تيفاني ستراتون، هي خسرت وخلّت تيفاني ستراتون تطلع على كتافها. فهي الست يعني بتدّي دفعات لناس تانية، والنهارده هي tag team يعني هتنزل بمستوى أكتر من كده إيه، رغم إن شارلوت فلير على فكرة تعرف تشيل بطولة عادي يعني.
فلأ، أنا مش شايفها مضخّمة خالص، هي بتدّي دفعات للجيل الجديد، وده حاجة تُحسب لTriple H بصراحة بيعملها في الأجيال بتاعته يعني، بس هي مش مضخّمة خالص أو بالعكس أنا باحبها أكتر من Ric Flair حتى، وممكن أعمل لكم فيديو إزاي Ric Flair على فكرة كان بدأ حكايته دي يعني. تعالوا بقى أقول لكم إزاي ما أنا معوّدكم على معلومات غريبة عنها ونقفل الفيديو. بُصّوا يا جماعة، كانت بدايتها طبعًا مصارعة أصلًا، وزي ما قُلت لكم كانت بتحب الvolleyball والحاجات دي، وكانت شغّالة أصلًا personal trainer أو دي مهنتها الأساسية، كانت بتشتغل مدربة يعني. وأول مرّة ظهرت على شاشة التلفزيون كان عندها 14 سَنة في الWCW سنة 2000. كانت عيلتها وقتها في عداوة مع فينس روسو وهي ظهرت في الشاشة يعني. و وعلى فكرة اسم شارلوت ده هي اتولد مدينة اسمها شارلوت أصلًا، تمام. وفي البداية في الNXT حاولت تخبّي إنها بنت ريك فلير عشان تثبت موهبتها بعيد عن واسطة أبوها وكده. وكانت قاعدة في الصفوف الأولى كمشجعة دايمًا في عرض الRaw اللي هي بين تريش وليتا، الماتش أصلًا اللي ألهمها إنها تبقى مصارعة. وعلى فكرة يا جماعة أول ما شارلوت فلير طلعت الmain roster واتصعدت، عملت انتصارات وصلت ل16 ماتش ورا بعض من غير ما تخسر. و وعلى فكرة المربع اللي هو بتاع شارلوت وساشا وبيكي وبيلي ده، ال4 دول كانوا صحاب في الحقيقة، رغم إن هُم كانوا باينين إنهم بيكرهوا بعض وكده، لدرجة إن هُم كانوا بيتمرنوا سوا أصلًا. فدي كانت شارلوت فلير، قولي لي بتحبوها والّا لأ؟ أنا فؤاد فاكرك والله وعايز فيديو عن اسمها إيه دي، روكسان بريز هاعمله لك، بس هي شوية صبر كده لإن أنا بس روكسان لسه هاجمّع لها فيديوهات وصور معيّنة، إنّما شارلوت كانت جاهزة عندي. وأعمل لكم فيديو عن توقعات الRoyal Rumble بس استنوا عليّا شوية يكون الRoyal Rumble قرّبت، لسه بدري على الRoyal Rumble شوية يعني، الRoyal Rumble لسه عليها مثلًا 3 أسابيع، تمام. فأنا مش ناسيكم يا جماعة عشان اللي بيقول لي أنت وعدتني وأخلفت، لأ، لأ، ما فيش حاجة اسمها كده. وهاعمل لكم إن شاء الله vote أنتم عايزين الفيديو الجاي عن مين تحديدًا، بحيث نبقى على نفس السطر كده مش أنا قاعد في الشرق وأنتم في الغرب يعني. أشوفكم في حلقة جديدة ومع السلامة.